زلزلوا زلزالا شديدا إذا زلزلت الأرض زلزالها. يا الله، الزلزال للأرض والجبال ليست من الأرض، فماذا يحصل؟ تنزع الجبال، تنزع الجبال من الأرض، وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله. تكون الجبال كالعهن المنفوش، الصوف المبلل. وحملت الأرض والجبال، انفصلت الجبال عن الأرض وتزلزلت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها، ثم حملت الأرض والجبال بعد ذلك فدكتا دكة واحدة وانتهى الأمر، ولا أرض ولا جبل ولا بحر ولا نهر، انتهت الدنيا. إذا زلزلت الأرض زلزالها، والذي يزلزل الأرض ألا يزلزل القلوب؟ بلى، ثبت الله قلبي وقلوبكم على دين. قد تتزلزل القلوب لتختبر أتثبت على الحق أم تتراجع عنه. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم، وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون، هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. زلزلوا زلزالا شديدا، لكن يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.